السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله، معكم أختكم رويدة في قناتكم قناة ورتل القرآن ترتيلا. نكمل معكم سلسلة تعلم التلاوة مع شرح الأحكام التجويدية برواية ورش عن نافع من طريق الأزرق، ومع الآيات من سورة البقرة من آية 5 إلى آية 11 حرفا حرفا بالإتقان بعون الله وتوفيقه. تابعوا الدروس من البداية لكي تستفيدوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتم كسرة الهمزة، أشد النون بغنى أكمل ما تكون. أشد اللام. الذي يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو مد طبيعي حركتين. الذين كفروا. أتم ضمة الراء وبعدها مد طبيعي حركتين. كفروا سواء حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة، فالمد واجب متصل يمد لدى ورش بالإشباع 6 حركات. علي يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. عليه أتم كسرة الهاء. عليهم ميم ساكنة وبعدها همز في كلمتين، فلورش بهذه الميم صلة وتسمى بصلة ميم الجمع، حيث قام ورش بصلة ميم الجمع الساكنة المتطرفة بواو مدية مشبعة تمد بمقدار 6 حركات إذا أتى بعدها همز في الكلمة الثانية، ويلحق بالمد الجائز المنفصل ويمد مثله. إذن كيف يقرأها ورشنا؟ يقرأها عليهم أأنذرتهم. لدي همزتين يقرأها حفص طبعا أأنذرتهم. اجتمع لدي همزتين في كلمة واحدة، طبعا همزتين هما همزتا قطع في أول الكلمة، ولا تكون الهمزة الأولى إلا مفتوحة، وأما الثانية إما أن تكون مفتوحة أو مضمومة أو مكسورة. ولورش فيها وجهان، طبعا الهمزة الأولى دائما محققة، شغلي وعملي بالهمزة الثانية، فله وجهان فيها. الوجه الأول وهو الإبدال، وهو الوجه المقدم أداء، فيبدل الهمزة الثانية بألف تقرأ بالإشباع إن كان بعد الألف حرف ساكن كما في مثالنا هذا. إذن أبدلنا الهمزة الثانية بألف فأصبحت مع الهمزة الأولى بعدها نون ساكنة، إذن لدي حرف مد وبعده حرف ساكن سكونا أصلي، فأصبح مدا لازم يقرأ بالإشباع بمقدار 6 حركات، فأصبح أنذرتهم. هذا الوجه الأول. ولو كان بعد حرف المد حرف متحرك لقرأناه بالقصر بمقدار حركتين، أصبح مدا طبيعيا بمقدار حركتين. إذن هذا هو الوجه الأول وهو الإبدال. أما الوجه الثاني فيقرأ بتسهيل الهمزة الثانية، والتسهيل هو نطق الهمزة بينها وبين حرف المد المجانس لحركتها، ففي مثالنا هذا الهمزة الثانية مفتوحة، إذن سننطقها بصوت عائم دائر بين الهمزة والألف، فنقول هذا الصوت ويخرج من الفم. إذن الهمزة الأولى تقرأ محققة أما الهمزة الثانية فتقرأ مسهلة الأولى من أدنى الحلق الثانية مسهلة من الفم أجمع بين الهمزتين فتصبحان بشكل سريع. أنذرتهم. لدي نون ساكنة وبعدها حرف الذال فهو إخفاء بمقدار حركتين. أنذرتهم ميم جمع نفس الحكم السابق تقرأ بالإشباع بعدها همز. لم ميم ساكنة وبعدها تاء فالحكم إظهار شفوي لا يحتاج إلى غنة. تنذي نون ساكنة وبعدها حرف الذال فالحكم إخفاء مع غنة. تنذر راء ساكنة وقبلها مكسور فالراء مرققة. تنذرهم لا نتم ضمة الهاء ولدينا ميم ساكنة وبعدها حرف اللام أيضا الحكم إظهار شفوي بلا غنة.
لا يؤمنون. أصل الكلمة عند حفص يؤمنون، فلدينا همز مفرد وقع فاء للكلمة، فيبدله ورش بحرف مد مجانس لحركة ما قبله فتصبح يؤمنون. وقد فصلنا هذا الحكم في الدرس الماضي. سنقوم بتفصيل الحكم لأول مرة. أول مرة يمر معنا الحكم سنقرأه بالتفصيل، ثم في المرات التي تليه إذا تكرر، طبعا سيتكرر ورود هذا الحكم عدة مرات، فلن نطيل عليكم بالشرح، سنقرأه مباشرة بدون شرح حفاظا على أوقاتنا وأوقاتكم. والشرح يكون للفائدة للمبتدئين والمتقدمين، وذلك لربط المعلومات النظرية بالتطبيق العملي بإذن الله تعالى. نقرأ الآية من البداية ونراعي أوجه التقاء الهمزتين، فقد سبق ذكرنا بأننا سنقرأ جميع الأوجه لورش بإذن الله تعالى. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم، نفخم الخاء، نرقق التاء والميم. ختم الله، أنتقل من فتحة الميم المرققة إلى تغليظ اللام في اسم الجلالة جل في علاه. ختم الله، نرقق الهاء فلا أقول الله، لا أفخم الهاء مع اللام، وإنما أخلص الهاء من تغليظ اللام فتصبح الله هو. على مد طبيعي حركتين. قولوا، أتم ضمة القاف مع التفخيم وضمة اللام، بعدها مد طبيعي حركتين. قولوا به، أتم كسرة الباء والهاء. قولوا بهم، نقف على الميم بالبينية. وعلى مد طبيعي حركتين. أصبر على الميم. سمعهم، أتم كسرة العين والهاء ولا أقول سمعه، لا، هي. سمعهم، أصبر على الميم وأعطيها زمن التوسط فهي من حروف لين عمر. وعلى أب، حرف مد وبعده همز في كلمتين فهو جائز منفصل، وسمي الجائز بالجائز لأنه يجوز قصره عند بعض القراء. أما ورش فيقرأه بالإشباع بمقدار 6 حركات. أب، الباء ساكنة في وسط الكلمة فتقلقل قلقلة صغرى، وحروف القلقلة قطب جد حال إسكانها. أبصارهم، تسمى هذه الكلمة بذات الراء، وهي كلمة نهايتها راء، فأصل الكلمة أبصاري. أما الهاء والميم فهي زائدة عن الكلمة. إذا ختمت الكلمة براء مكسورة وقبلها حرف مد فتسمى بذات الراء، وحكمها التقليل قولا واحدا. والتقليل هو حالة بين الفتح والإمالة، وهو أقرب إلى الألف، فيكون صوتها 3/4 ألف وربع ياء. ويسمى أيضا بين، أي حالة وسط بين الفتح والإمالة. فالفتح معروف بصوت هو أفتح فمي فتحة كاملة والياء هو صوت أصلي الإمالة تكون أقرب إلى الياء فيكون صوتها وأما التقليل فهو صوت بين الفتح والإمالة ويكون أقرب إلى الألف فيكون بهذا الشكل كابتسامة بسيطة. إذن تقرأ كلمتنا بهذا الشكل: أبصارهم غشا، وتم كسرة الغين مع التفخيم وأقل درجات التفخيم لأنها مكسورة. غشا مد طبيعي حركتين. غشاوة أقف على التاء المربوطة بهاء ساكنة لدي موضع وقف. ولهم وتم ضمة الهاء وأصبر على الميم والكلمة كلها مرققة. عذاب مد طبيعي حركتين وتم ضمة الباء. عظيم أعطي الضاء أقل درجات التفخيم. لدينا حرف مد وبعده حرف ساكن سكون عارض، فالمد عارض للسكون يمد بمقدار 2 4 6 حركات.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومينا وتم كسرة الميم، أنتقل من فتحة النون إلى تجديد النون الثانية بكلمة الناس. نعطي النون غنة أكمل ما تكون، بعدها حرف مد فهو مد طبيعي. الناس، لو ابتدأت بهذه الكلمة أبتدأ بهمزة الوصل مفتوحة لأنها في الاسم. وتم كسرة السين. من نون ساكنة وبعدها ياء فالحكم إدغام بغنة. من يقول واو ساكنة قبلها مضموم فهو حرف مد طبيعي. آمنا حرف مد وقبله همز فهو بدل محقق يمد لدى ورش بثلاثة أوجه: القصر والتوسط والإشباع. بالله وتم كسرة الباء والهاء. أنتقل من كسرة الباء إلى إسكان اللام القمرية. أصبر على اللام. واو ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين يمد أقل من الطبيعي. وباليوم الآخر بدل مغير وقد تكلمنا عنه في الدرس الماضي، من لم يسمع الدرس فليرجع له. وحاولوا متابعة الدروس بالتتالي لكي تستفيدوا أكبر استفادة. إذن لدي في هذه الآية بدلان: الأول محقق بكلمة آمنا، والثاني مغير بكلمة الآخر. وورش عامل البدل المحقق والمغير نفس المعاملة. وسيجتمع أيضا لدي بهذه الآية مد عارض في نهايتها، فلدي أوجه سوف نقوم بقراءتها مع الآية وقد تكلمنا عنها سابقا. وما الطبيعي حركتين هم وتم ضمة الهاء وأصبر على الميم بعدها باء فالحكم إخفاء شفوي يحتاج إلى غنة. وما هم بمو لدينا همز ساكن مفرد وقع فاء للكلمة فيبدله ورش بحرف مد مجانس لحركة ما قبله فتصبح بمؤمنين. أقف بالعارض للسكون وأتم الأوجه مع البدل. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. الآن نأتي بالوجه الآخر وهو توسط البدل مع توسط وإشباع العارض. ونعيد أن البدل المحقق والمغير يعاملان نفس المعاملة. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. نتم ضمة الياء، نفخم الخاء بأعلى درجات التفخيم فهو مفتوح بعده ألف. يخادي وتم كسرة الدال. دعوا وتم ضمة العين وبعده ما الطبيعي. يخادعون الله. ننتقل من فتحة النون إلى توسط اللام المغلظة في اسم الجلالة جل في علاه. والذين آمنوا أيضا لدينا هنا بدل ويقرأ بثلاثة أوجه. وما الطبيعي حركتين. يخادعون هذه هي الفرشية الثانية التي اختلف فيها ورش عن حفص، فحفص يقرأها يخدعون وورش يقرأها بالألف مع ضم الياء يخادعون. الأصل هو تثبيت رواية واحدة ثم نقرأ الرواية الأخرى ونحفظ الفرق بينهما. وعندما تزيد قراءتنا عن روايتين
ما يساعدنا على تثبيت هذه الفرشيات هو حفظ الشاطبية إن كنا نقرأ بالقراءات السبع، والدرة إن كنا نقرأ من العشر. فالأبيات الشعرية تساعد كثيرا على تثبيت الفرشيات وعلى التفرقة بينهم. وما يخادعون إلا، نتم كسرة الهمزة، لدي حرف مد وبعده همز في الكلمة الثانية، فالمد جائز منفصل يمد بمقدار 6 حركات لدى ورش. إلا أنفو، نون ساكنة وبعدها الفاء، أحقق آلية الإخفاء وأوضح الفاء، أنفسهم، وتم ضمة الهاء وأصبر على الميم وأعطيها زمن التوسط. وما الطبيعي حركتين، أصبر على الشين وأعطيها التفشي، يشعو، وتم ضمة العين، عرو، أيضا وتم ضمة الراء. نقف على النون بالبينية ونعطي العارض للسكون حقه، ولدينا عارض للسكون وبدل محقق في الكلمة، فأيضا نأتي بالأوجه. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في مد طبيعي حركتين، قولوا، وتم ضمة القاف واللام بعدها مد طبيعي، قلوبهم، وتم كسرة الباء والهاء ونصبر على الميم، قلوبهم. تلاقى عندي ميم ساكنة وبعدها ميم متحركة في كلمتين، فالحكم إدغام مثلين يحتاج إلى غنة أكمل ما تكون. ما را، ورقق الميم وأخلصها من تفخيم الراء المفتوحة، مرض، وتم ضمة الضاد مع التفخيم. فزا مد طبيعي حركتين، دهم، وتم ضمة الهاء والميم وبعدها لام مشددة، فزادهم الله، ورقق الهاء مع إتمام ضمتها، ما را، وفخم الراء، ضا. أقف بمد عوض عن تنوين النصب حركتين مع تفخيم الضاد. ولهم، وتم ضمة الهاء وأصبر على الميم بعدها حرف عين فهو إظهار شفوي. ولهم عذاب مد طبيعي حركتين، بن، وتم ضمة الباء، عذاب لدي همز وقبله حرف ساكن سكونا صحيحا، فالحكم لدى ورش هنا بالنقل، وقد مر معنا سابقا بكلمة الآخر لكنها كانت في كلمة واحدة، وهنا لدينا في كلمتين، فيقوم ورش بحذف الهمزة ونقلها إلى الساكن الصحيح قبلها، والساكن الصحيح هنا التنوين، فالتنوين أصله نون ساكنة، الضمة الثانية بن، فتصبح عذاب أليم. ولو ابتدأت بهذه الهمزة أعيدها للتحقيق، أليم بما، تنوين وبعده باء في كلمتين، فالحكم إقلاب، نقلب التنوين ميما ساكنة عند الباء تصبح أليم بما، مد طبيعي حركتين. كانوا، لدينا مد طبيعي كا وأيضا نوازن أزمنة المدود. يكذبون، نتم ضمة الياء. هذه هي الفرشية الثالثة المختلفة لدى ورش، فحفص يقرأها يكذبون بالتخفيف، وورش يقرأها بالتضعيف مع إتمام ضمة الياء. نتم كسرة الذال ونتم ضمة الباء ونقف بالعارض للسكون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا نتم كسرة الهمزة ولدينا من الطبيعي حركتين. قيل نتم كسرة القاف وبعدها يا ساكنة. قيل من الطبيعي حركتين. لهم نتم ضمة الهاء ونصبر على الميم. لا من الطبيعي حركتين. تفسدوا نتم ضمة التاء نصبر على الفاء نتم كسرة السين بعدها من الطبيعي حركتين فتصبح تفسدوا. في الأرض نتم كسرة الفاء حرف المد يسقط بسبب التقاء الساكنين. لدينا هنا نقل لورش فتصبح في الأرض. وفخم الراء وتم كسرة الضاد مع إعطائها أقل درجات التفخيم فتصبح في الأرض. قا وفخم القاف وأعطيها أعلى درجات التفخيم فبعدها حرف مد طبيعي. قالوا إي حرف مد وبعده همز في كلمتين فالمد جائز منفصل يمد بمقدار 6 حركات. قالوا إنما نشد النون غنى أكمل ما تكون. لدينا حرف مد طبيعي حركتين. نحن أصبر على الحاء وتم ضمة النون وتم ضمة الميم أصبر على الصاد مع التفخيم مصلي. وتم كسرة اللام وضمة الحاء مصلحون. أقف على النون بالبينية ونعطي العارض للسكون حقه. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألائي حرف مد بعده همز في كلمتين فالمد جائز منفصل يمد بمقدار 6 حركات. إن أشد النون بغنى أكمل ما تكون. إنهم وتم ضمة الهاء وأصبر على الميم بعدها هذا الحكم إظهار شفوي لا يحتاج إلى غنى. أنتقل من ضمة الميم إلى إسكان اللام البينية. وتم ضمة الميم أصبر على الفاء. المفسي وتم كسرة السين. المفسدون لدينا من الطبيعي حركتين. ولكن لا وتم كسرة الكاف. لدينا نون ساكنة وبعدها لام فالحكم إدغام كامل بلا غنة. تدخل النون دخولا كاملا في اللام وتسبب له التشديد لذلك نراد تشديدا على اللام. ولكن لا من الطبيعي حركتين. أصبر على الشين أعطيها التفشي. يشعرون وتم ضمة العين والراء نقف على النون بالبينية ونعطي العرض للسكون حقه. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. لا تنسونا من دعواتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.